الشخص اللي بيحط حدود في حياته بيتسمى شخص أناني ولا بيتسمى شخص فاهم نفسه وبيحافظ على حدوده؟ احنا ماشيين في الحياة دلوقتي في شوية مصطلحات كده دايما بنقولها لبعض، ان احنا عندنا حالة من البرايفسي او setting bound. مصطلحات جديدة شوية ابتدينا نستخدمها، الناس مش فاهماها علشان في ناس عايزة الحياة تبقى ماشية زي ما هي كده، يعني اتحكم فيك زي ما انا عايز واكلمك وقت ما اكلمك، ولو ما ردتش عليا دي تبقى مشكلة كبيرة، او ان انت تعملي كل اللي انا عايزه وده يبقى طبيعي علشان مثلا انا اكبر منك او علشان انا فاهم احسن منك. يا جماعة الامور ما بتمشيش كده خالص، احنا كلنا عندنا حدود وكلنا لازم نحافظ على حدودنا. الشخص اللي بيحافظ على حدوده لا هو شخص اناني ولا هو شخص متكبر ابدا، بالعكس ده شخص احترم نفسه وقعد مع نفسه وحاول يفهم كل احتياجاته، وقدر كمان يعرف الحاجات اللي مش هيقدر يعملها وقالك عليها علشان هو كان حابب يخلي العلاقة دي تمشي في إطار معين. اوعى تشوف الشخص اللي بيخاف على حدوده شخص أناني أو تقول عليه إن هو عنده حاجات مخبيها. الحدود ده أهم حاجة في الحياة، الحدود هي دلوقتي اللي هتخليك انت عايش في أمان وسلام نفسي. دورها في دماغك. مع دين، بحبكم.